كاشية كاشية. ها ابو ميس، شني؟ وين صار الشاي؟ صديق كذيب؟ ما صار شاي هذا. شني شرايد دولمة؟ دجيبيه بسرعة. اي اجا القوري كان بالمجمدة وقوة ضماع، كان صك فرد صكة. هاك هذا الشاي. اقول لك وين الريمون مال الراديو؟ وين ولا؟ هذا شنو اللي يمك؟ مو الريمون. لا هذا مال بنكه، الريمون مال الراديو الاسود. هم جهالك يخلون ريمون. برينا الذمة استاذ. شنو انا مقطاطة؟ اقول لك اريدك تضربين لي الشماغوتي وصبغ الشحاطة، باكر رايدينا بطلابة من الغبشة. شتى اليوم مو كنت بطلابة؟ شني هم راح تروح باكر؟ لا اليوم عندنا اوف، الشفت مالنا باكر. اي صديق. انت ظل هنا ديري بالك على المدرسة من نروح. زيد صار ابو ميس. عافية، نروح نسوي العشاء ترى طقني الجوع. ايه شاك واحد يشرب شاي قبل العشاء. اني تالي وقتي اشرب جقاير مزبان من بعد بواكيت اللف الزينة. يلا هي خربانة خربانة بقت عالجقاير. ايه دقني الوقت يا ناس مو خوش دقة، من بعد بيئة رقم صعدني رقة. استاذ صدق راح تبيع المسرح؟ اي بابا صدق راح ابيعه بالاقساط. ليش استاذ؟ احنا مقصرين وياك. ليش انت كنت تسوين حتى مقصرة؟ هو احنا كنا مقعديك ويا الجمهور حتى الصفقين يسمعها يقول كانت فاتن حمامة. بويا انت شني؟ شني بويا؟ شازين هذا يحشي التمنين بويا. أنا المركبة مالتي خربت وطيت من الفضاء. أنت المخلوق الفضائي. ها أنت من يا عمام بويا؟ كركر. والله ما أدري شو تقول، بس أنت مبين عليك ابن جاويد. شتش خرب المركبة مالتك؟ بنزين. خلصت بنزين؟ صديق كذيب. شتش قد فقر ابن فقر، ما طحت إلا هنا. شلون طرقاعة؟ دبة. كان دبرنا لك دبة من الشارع. احنا مو عندنا مولدة بالمسرح؟ ايه عندنا مولدة. تشتغل مو؟ هاي اذا ما تفرهدت شو ياهلي يبطل من المسرح ياخذ له حاجة وياه. الزمهم اقول لهم ليش تبوقون من المسرح؟ فوتون بعيني ويقولوا لي احنا ما دنبوق، هاي حصتنا من المسرح. عبالك المسرح ما خلفهم. لا يا نقري، على كل حال اذا تشتغل المولدة ليش ما ننطي منها شطلات للجوارين؟ يا معود هو منو ياكل بالشطل هسه؟ لا هاي شبيك، مو شطلات مال اكل، شطلات مال كهرباء، وانا وياك بالنص. انا طف الوطنية وانت تشغل المولدة. ها خوتي ها. اجا يومك يا جاسم ما الك عيشة. بعد ما تخلص لو ان تختلف شيشة. مسرحك ميدان واحنا اليوم جيشة. احنا جيشة. ها خوتي ها. احنا سباع احنا وهذا المسرح نلعب بيه. احنا سباع احنا وهذا المسرح نلعب بيه. يقدر هسه يجي للمسرح وكل هالانفجارات والازدحامات والطرق المسدودة والصبات والحواجز البورقية. يا معود ذاك اليوم شفت سرة مال الصبات مطبقيهن مرمر، بعد منو يشيلهن ذني؟ ودا تشوف الوضع شلون صاير. هاك شوف، تفضل. يقول لك عمي رشد شو صارت حامل؟ انجيج قام يقرا عندي 61 درجة. شيني السالفة؟ شاغير طفت الكهرباء. اقول لك كنت تكون لا تحمى بسرعة. اي والله عمي، الراديتر ما مشيشه صار لي فترة.